اليوم غنقول لكم الحقيقة اللي ما بغاكم حتى شي واحد تعرفوها على الديوانه. خليكم معايا في هذا الفيديو حتى الاخر وغادي نشرح لكم بالتفصيل. ملي دخلت كنشوف كنلقى بزاف ديال الناس كيروجوا لواحد الحاجه، هو انه الا بغيتي تحسب ال coût بشحال غيتقام عليك l'article، غادي تدخل لل site ديال الديوانه، غتمشي لل rubrique ديال عادل، غادي taper ال nomenclature اللي هي ال HS code في البلاصة فين كاينه ال recherche. ملي غطلع لك غدير droits et taxes وكيعطيوك شحال غادي تجيب، شحال تقام عليك. اسهل ما كاين ياك. من بعد ملي كتجيب السلعة ديالك للمغرب هنا كتصدم. علاش؟ حيت ماشي ديما غادي تطبق هاد la règle. اشنو كيوقع؟ انت مثلا جبتي واحد l'article اللي هو داير ب 10 دولار مثلا، جبتي منه 1000 حبه. انت ملي غادي ت importer حسبتي ال calcul ديالك، حسبتي la marge ديالك وكلشي، قلتي دابا غادي تقام عليا هاد l'article هذا ب 10000 دولار. مزيان، منين غن importer غادي نزيد عليه الديوانه. بحال دابا مثلا لقيتي داك l'article غادي تخلص عليه 23%، معنيتها من 10000 دولار غتخلص 2300 دولار. هذا هو الحساب اللي درتي. من بعد ملي كتدخل انت السلعة للديوانه وك déclarer ها، كلشي عندك هو هذاك، la facture عندك هو هذاك، كيعيطوا لك كيقولوا لك راه دوزنا لك le dossier ديالك la valeur. ملي كيمشي ال dossier ديالك la valeur كيقولوا لك لا، هاد l'article هذا راه ساوي ب 30 دولار l'unité ماشي ب 10. كتقول لهم لا، انا راه شريت داك l'article بال montant X. ما كايناش ديك الهضره. علاش؟ حيت الديوانه عندهم واحد المرجع اللي كيرجعوا ليه، اللي هي واحد ال data اللي كيرجعوا ليها باش كيعرفوا chaque article شحال la valeur ديالو réelle، ماشي باش شريتيه انت في la Chine. معنيتها منين غتجي انت تخلص، في عوض اللي كنتي غتخلص 2300 دولار غتولي خصك تخلص 6900 دولار. وهنا فين كتجيكم الصدمة وكتقولوا كيفاش هادشي راه ماشي logique، alors que حيت الناس ما بغاوكمش اصلا تعرفوا exactement هادشي كيفاش كيخدم وكيروجوا ليه بالطريقة الغلط. العساك الا كان ال pourcentage هو واحد 68% cumulé، في هذه الحالة هذه في عوض ما كنتي غتخلص 6800 دولار راك غتولي تخلص 68% من 30000 دولار. دابا غنعطيكم الخلاصة ديال هادشي كامل. الا كنتي بغيتي تجيب شي article ودرتي ليه ال calcul ديالو، ال budget ديالك ما خصوش يكون exactement داكشي اللي نتايا باغي ت importer به، حيت في هذه الحالة هذه غتقدر تشد لك السلعة في الديوانه ما تلقاش باش تخلصها وتمشي لك السلعة كاملة. شنو غيخصك دير الا بغيتي ت importer؟ soit غدوز على شي ناس اللي هما غادي garantir و ليك ديك la valeur اللي غتوصل هي اللي غتخلص. في هذه الحالة هذه غيسهل عليك باش انك ت calculer la marge bénéfice ديالك. في هذه الحالة هما اللي كياخذوا دوك le risque. sinon الا بغيتي ت importer راسك غيخصك ديما يكون عندك الشايط، معنيتها انت ما كتعرفش، واخا غتسول transitaire يقدر يعطيك مثلا شي valeur اللي تبدلات. alors que احسن حاجة ديرها هي انك الا بغيتي ت importer، كانت عندك 10000 دولار ما ت importer ش ب 10000 دولار، جيب 2000 دولار، شوف ديك الساعة كيفاش غتمشي معاك الامور وديك الساعة عاود جيب. الا عجبكم هذا الفيديو خليو لي commentaire على شنو هما الاستفسارات اللي عندكم، وانا غنبقى ندير لكم كل اسبوع فيديو بدوك الاستفسارات اللي عندكم. ما تنساوش تخليو subscribe او لا follow وديروا like للفيديو باش تعم الفائدة وشوفوها الناس بزاف.